عسلامة ومرحبا بكم. اليوم جيتكم في فكرة مزروبة فيسع ما كنتش مبرمجة باش نعمل فيديو هذايا، اما يظهر لي اللي هو ينجم ينفعكم برشا سورتو في هالظروف الصعيبه اللي نتعداو بها. توا مشيت للفارماسي باش ناخذ جيل ديزانفيكتون ليا ولوليدي على خاطر وفالي. يا اخي ما نلقاش، درت 3 فارماسيات الكلهم قالوا لي ما فماش وراهو ناقص ياسر في السوق. دونك قلت ما نقفش، يلزمني نتصرف. الوضع اللي احنا فيه مش نتاع معناها باش يقعد واحد هكاكا كيف يخرج في الدار فما الماء والصابون، اما كيف نخرج ولا كيف نبداو داخلين لديارنا يلزم يدينا تبدا معقمه. باهي من قبل انا نستعمل ونعرف اللي الخل معقم وباهي. دونك خذيت الخل وخذيت الكول 60 دوغري موجود في لي فارماسي، معناتها فاسيلمون تلقاوه ماهوش مقطوع ولا حاجه. وخذيت الاو اوكسيجيني 10% وهكايا روحت للدار عملت سبراي ديزانفيكتون وحدي. خذيت فشفاشه فابوريزاتور اللي يجي عندكم، حتى كان نتاع حاجه اخرى نتاع نعرفش انا اجاكس بارفان نتاع دار، والا اشريو فابوريزاتور معناتها سبيسيالمون للحكايه هذه. تلقاهم في اللي يبيعوا المواد التنظيف وكل. دونك خذيت الكونتيتي هذيا نتاع الدوز هذيا نتاع الكول، صبيتها في الفابوريزاتور وزدت عليها شويه او اوكسيجيني شويه، معناتها حكايه زوز مغارف هكاكا. وكملت عبيت بقيه الفابوريزاتور بالخل، خلطتها مليح وهكا ولا عندي سبراي ديزانفيكتون. نفششوا منه في الدار الكل، لي زانتيربتور نتاع الضوء، الكوب، البيبان، الحاجات اللي توت لي سيرفاس معناتها اللي نمسوهم الطويول والرخامات نتاع الكوجينه واي حاجه تنجم تجي عليها يدينا. نحاولوا الايامات هذم البنات بالحق معناتها ندوروا ديما ونعقموا ديما ونمسحوا، وربي ان شاء الله يحفظنا ويحفظكم ويبقى علينا الستر. هذيا فكره. الفكره الثانيه لانجيت بيبي، تاخذ باكو لانجيت عادي اي نوع وتاخذ دوز الكول، تصب الالكول هذيا في اللانجيت وهكاك تولي عندك لانجيت الكوليزي وتنجم تمسح بها يديك وتستعملها معناتها ديما في الدار ولا في الخدمه. زاد السوليوشن هذيا اللي حضرناها مع بعضنا نتاع الخل والالكول والاوكسجينات، نجم تحطها في فابوريزاتور صغيره في ساكك وهكاك زاد تعاونك في البيرو في الخدمه في الثنيه في الشارع. كل ما تمس حاجه تجبد تفشفش تمسح يديك وباقي معناتها تمشي. دونك هكا البنات حاولت معناتها نشارك معكم الفكره هذيا باش تنفعكم. لعل فما شكون قاعد يفركس عجل وما لقاش، لعل شكون تساعدوا الفكره هذيا، لعل شكون يفركس على حاجه باش يعقم بها في الدار. بارتاجيو الفكره هذه ما بيناتكم، يسوبو تنفعنا برشا في الظروف الصعيبه اللي احنا فيها. ان شاء الله يا رب يبقى علينا ستر، ان شاء الله ما يصير كان الخير، وان شاء الله نشوفكم ونسمع لكم كان الخير. نحبكم وان شاء الله يا ربي ديما نتلقاو بخير. ابونيفو، بارتاجيو.